مرحبا فيكم قناة. راح تكون التحديات. تحدي اليوم ما حد قد سواه، اول العالم، ما ادري ترى، والله ترى مو متاكد، بس ما حد سواه، انا ادري. طبعا هذا البودر بودر هندي. اليوم حلقتنا برعاية جولر بودر. طبعا هذه شركة كويتية تسوي بودر خالي من الكيماويات واشياء جبارة جدا. طبعا كل المعلومات راح تلقونها تحت. في بودر اكثر من لون، اخضر، احمر، في الوان واحجام وكلها. ضيفوني بسناب شات، راح اصور فيه ان شاء الله، راح اصور بالسناب شات vlog مقالب بالشارع. على. ضيفوني ضيفوني ضيفوني. اليوم تحدي راح يكون نجيب صور من المشاهير، طبعا صور مسوي عليها zoom. طبعا هذا عشان ما نوسخ ملابسنا كلها. يلا، الصورة راح تطلع لكم الحين، ثلاث اختيارات. نيان خالد. غلط، عشان ما تحتاج. مجرم جيمز. لا. عبد الاله. غلط، ماوكلي. ابي اللون الاخضر. واحد، اثنين، ثلاث. صورته موجوده. 10، نحاول. صح. Yes. بديت السهل هذا. يلا، اجنبي. اجنبي؟ زين. لا، هو عربي ساكن بالاجانب. زي شو هذا؟ غلط، هو عربي ساكن بدولة أجنبية. غلط. آدم صالح. والله الصورة قاعد اوضح شنو عرفته، ازرق، خضر وازرق. اخيرا. ابو سلم. ايش درى؟ صح. شوف، عشان ما نخلص، مسخرتك وايد صراحة، مسخرتك وايد. صارت 10. زمان. صح. Yes. أيوة، لا لا، يلا الى نختار الى. عربي وانجليزي. عربي، غلط. ريان نوري. ثاني شيء. بس خالد كويس، يلا. سبوكي، الحمد لله. من هذا؟ اعرف بصراحة. ما يسمع، لا بالاسم بالاسم. ايش، اقسم بالله اني اعرف، ها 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 كثير. اسمه KSI. بارد. يلا يلا. انت. هشام برطمة؟ لا، شوف، عندنا الحين احنا ما ادري شنو، بقى واحد. يلا. كويتي. كويتي. ها؟ مثال الشارع. أوه. انا غلطان، لا عطني اسهل بس من غير ما اقول. معقول ما تعرفونه؟ عربي؟ ايه، سعودي ريبورترز. بس ايش انا؟ غلط. هتان. غلط، لقاها. عربي؟ ال YouTuber هذا انت. خسي. غمض غمض، يعني غمض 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 غمض. Really, nigga? صراحة رحنا فيها، اتبهذلنا، بس قبل ان نخلص خلي كل واحد يوريكم شنو صار فيه.